Direction محلبة. Voilà voilà. السلام عليكم. المهم الدراري، وصلنا دابا ال vlog خامس في القناه. دابا ما بقيناش في الاقصائيات ديال العصبه، ولينا دابا في الاقصائيات ديال بطوله المغرب. دابا كيدوزو باقصائيات العصبه، مين كتربح كل واحد كيمشي للعصبه ديالو. كيدوزو جوج boxeurs من كل ميزان، بحال دابا داز توفيق في الميزان ديالو وغيدوز دري اخر شو من كازا 16 في الميزان ديالو، وكل واحد كيلعب. كيتجمعوا اربعة العصاب وكيلعبوا بيناتهم، بحال حنايا كازا 16 ضد مراكش اس في ضد سوس ماسة ضد الصحراوه. نجمعوا بربعه، كل واحد كيطيح ضد واحد. توفيق وقيلا طاح ضد الصحراوي، يربح ان شاء الله اليوم الجمعة غيلعب نهار الحد ضد مراكشي ولا سوس ماسة. صافي، هذا ما كان الدراري. وكيكون اللعب الجمعة والسبت والحد، ماشي بحال الاقصائيات ديال العصبه، كيكونوا السبت والحد. الجمعة كيلعبوا les cadets ثمن النهائي، السبت كيلعبوا juniors ثمن النهائي، الحد كيلعبوا بجوج ال cadets وال juniors الفينالات. صافي الخوت، هذا ما كان. خليكم مع الاجواء ديال ال vlog كامله، وان شاء الله داك الشيء غيدوز حيت تكون تنافسية كبيره، وتيقين في توفيق غادي يربح حيت راه ترينا مزيان، والله يسر ليه وان شاء الله يكون خير الدراري. كيف ما كتشوفوا هاي 6:05، جايين كنتسناو السي شعيب دابا باش غادي نطلعوا لكازا. راين appel مع من خويا؟ خويا مع خويا بح بح الترا. بح بح. الدري عشيرك ما يجيش. حنا الخوت، هذا هو المكان ديالنا فين كنتلاقاو دائما، station شيل هذا ياك. اليوم لاعبين نشوفوا النهائي الدراري، وكون غادي تكون واعره، ولاعب ضد الصحراوي. ايه على السي شعيب. على السي شعيب، على السي شعيب، على السي شعيب. الله. وانتم الخوت راه على مادة. احنا وصلنا دابا القاعة هنا فين يا الدراري، غاديين داخل القاعة. لا يستر توفيق خويا. الدراري راه اليوم جايين مراكش اسفي، عصبة ديال مراكش اسفي، عصبة ديال سوس ماسة وصحراوة غيجيو اليوم، حيت لاعبين الثمن النهائي والربع النهائي، يعني كل واحد كل جهة كتلعب ضد جهة. دابا توفيق راه مثل كازا 16 كاملة، هادشي اللي كاين. تبارك الله على السي شعيب. تبارك الله تبارك. Direction محلبة. مرحبا. الله. مرحبا. Commandé اليوم واش commandé بحال طاكوس المهم. مرحبا، شو واش ناخذ لك؟ انت علاش تاخذ؟ شوف انت كي جاك. تفرجتي فيه كامل، شبان لك داكشي. المهم الدراري، جينا القهوة، الدراري خداو قهوة كحلة، هبطنا لتحت لعبوا البيار. شوف شبالك، قولي علاش كتلعب بيار دابا؟ باش نساس ال combat، فاش فهمتي stress ولا شي بحال، واخا ما كاينش اصلا. المهم الدراري، سالينا اقصائيات العصبة دابا. ليش دزنا خويا شوفه؟ دزنا لثمن بطولة المغرب، وان شاء الله الا ربحت اليوم غنتأهل ربع نهائي بطولة المغرب نهار الاحد. المهم هو راه لاعب cadet الدراري، كيلعبوا الجمعة cadet، السبت كيلعبوا junior، الحد كيلعبوا الربع النهائي cadet و junior بجوج مع بعضياتهم. المهم اين combat انت تشوفه؟ لاعب ال combat 12، نقصو combat، ودابا انا وليت في ال combat الله يسر 11. لك اخويا شوفه، حد موفق. شي خليكم معلق. Voilà. Eso. Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone.